أملاخ بزح ساعن بزح منقدن قدم لبوتاتنا ونبيات كيرو تزاربو أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو بقون علم زفتقر ودو غيرو تزاربنا ناي علاتو أبناي لاتين قداسي زنباب نبابات قال أملاخ قداماي نباب كابكالاي مصحف ساميل معرف شوعته كفقد 4 كسع فقد 5 كفقد 10 كلته كسع فقد 10 6 بتامعت يا دما اغزابير نناتان كمزي زسعبلو كيد نبارياي داويد اغزابير كمزي يبلالو بلو نسخا نزنبر اللابيت ايسر حلينيخا معاتاتكا مس اخلا مسابوتاتكا خا مستقبركا بدحريخا نحده كابدقخا لعل كبلويه نتا منغسون كصنعايه نسون سمي بيت كسرحيو انا خا زفان منغسو نزل عالم كصنعالويه انا ابو كخونو نسو دما ودي كخوننيو انت بدل خا كمتي دق سبات نولدوم زكبرو بشواتن موقعتن غيرك قصعويه كناخه كمتي نساول كاب قدميخا خلقسو كلخو محرتي زيلغس كله نودخا محرتي كابو ايلغسنيه بيت كان منغستخان كا نزل عالم كصنعاين زفان كاون نزل عالم كصنعيو كالاي نباب كم مزمور داويت مزمور 89 كفقدي كلتك ساعه فقدي 5 كفقدي 27 ساعه فقدي 29 محرت كان نزل عالم كان زنبر ومن مخان كا كاب سماي صنعو كم زنبر افلطيه مسحرياي كيدان اتخو نداويت بارياي كا زرخا نزل عالم كصنع زفان كاون نولد ولدو كهانصيا الى محل كله بلكا وغزابير سمياتنا تزغبر كايو تامرات كمسغنو يوم محبر قدسانكا امن مخانكا كنغرو يوم انا ون بخراي كغبرويه نسخا كام نغسات لعل زبلك خونيو نتيزه تسخو محرت نزل عالم كحلولويه كيداناي ون كصنعالويه كابزرو نزل عالم كنغسيه نمنغسون كم عدم سماي كغبرويه سالساي نباب كم ملختي باولوس نبسب رومية معراف 4 كاب فقدي 13 كسع فقدي 18 اتانا ابراهام زرعو نعالم كم زورسا زتسفوتو تسفا بتي بامنت زركب صدقي ينبر حقي مفصامسي ايكونتن وتم فصمت حقي زورسوا انت زخونو غنا امنت كنتو مخونت تسفاخا واغا ايمنبران كماي حقس قطعايو زمص ابت حق زيبل غنا ابو مفراس حقي يلبون اتا تسفا كاب امنتيا سلازي زر ابراهام كلهم نزا تسفا ازيا بصقا كورسوا يوم ازخا فصمت حق طرح زيكونوس اتوم كم ابراهام بامنت زصدقون يوم كماي ابراهام بامنت ابو خلنا يو እዚ ድማ አቦ ብዙሓት አሕዛብ ጌረካ ዝብል ተጻሒፉ ስለዘሎ እዩ አብርሃም አብ ቅድሚት ዝኣመኖ አምላኽ አቦና እዩ እዚ አምላኽ እዚ ንዝሞቱ ህይወት ዝህብ ነዘየለውን ናብ ህላዌ ዝጽውዕ እዩ ከምቲ ዘርእኻ ከምኡ ክኸውን እዩ ዝብል ዝነግሮ አብርሃም ኣብ ተስፋ ዘይብሉ ተስፋ ምግባር አቦ ብዙሓት ከም ዝኸውን አመነ ስለዚ ድማ እምነቱ ንጽድቂ ተቆጽረሉ رابعي نباب كونجيل ماتيوس معراف حدي كفقدي 16 كسع فقدي 21 فقدي 24 ونجيل لوقاس معراف كلتي كفقدي 41 كسع فقدي 51 يعقوب نيوسيف حصي مريم ولده كبعد ما اتكريستوس سباهله يسوع تولده امبار كل ولده ابراهام كسع داويت 14 ولده كاب داويت كسع مركو بابيلون 14 ولدو كاب مركو بابيلون كسع كريستوس دما 14 ولدو ايو لدت يسوع كريستوس كا كمزي ايو ابدي مريم يوسف تحصيا خلا كي تقربوا من منفس قدوس طنيسا ترخبت يوسف حصيا صادق سلازنبري بحبو كحدغا دعا حسب انبر كغالصا ايدلين نسو ازي كحاسب كله
نو ملاخ زابير بحلمي ترأيو كمزي دمابلو يوسف ود داويت اتخاب عز ولد منفس قدوس لزخوني نحسي تخا مريم نوسادا اي تفرح وديك تولديا نسخا عن هزبو كاب حاتياتهم كد حنوميو امو سمو إيسوس كتبلو إخا يوسف كاب دك آسو تنسيو ملاخ زابير كمز أزازو غبري نماريام حسيتو وسدا توم ولدو ببعال فاسيقا عمت نبي يروساليم يخوضو نبرو ኢየሱስ ወደ 12 ዓመት ምስኮነ ኸኣ ከምቲ ልማዶም በዓል ከኽብሩ ንኢየሩሳሌም ደየው ነተን በዓላት ሓሊፎም ክምለሱ ከለዉ ኢየሱስ እቲ ሕፃን ኣብ ኢየሩሳሌም ተረፈ ወለዱ ግን ኣይፈለጡን ምስ መኻይዶም ዘሎ መሲልዎም መገዲ ሓደ መዓልቲ ተጓዕዙ ኣብ ኣዝማዶም ኣብ ዝፈልጥዎምን ከዓ ደለይዎ ምስ ሰኣንዎ ከዓ እናደለይዎ ናብ ኢየሩሳሌም ተመልሱ ኣብ ሳልሳይ መዓልቲ ድማ ኣብ ቤት መቕደስ ኣብ ማእከል መምህራን ተቐሚጡ ክሰምዖምን ክሓቶምን ከሎ ረኸብዎ እቶም ሰምዕዎ ዘበሉ ድማ ነዚ ምስትውዓልን ምላሹን ተገረሙ ምስ ረኣይዎ ድማ ገረሞም ኣዲኡ ከዓ በል ወደይ ስለምንታይ ደኣ ከምዚ ገበርካና ንሆ ኣነ ናቦኻን ተሸጊርና ክንደልየካ ቀኒና በለቶ ንምንታይ እሞ እተደለልኒ ኣብቲ ናይ ኣቦይ ቤት ከም ዝህሉ ከም ዝግባኣኒ ዶ ኣይትፈልጡን ኢኹም ንሳቶም ግና ነዚ ዝበሎም ዘረባ ኣይስተውዓልዎን ምስኣቶም ወሪዱ ናብ ናዝሬት መፀ ይእዘዞም እውን ነበረ ኣዲኡ ድማ ነዚ ኩሉ ነገር ኣብ ልባ ትወሃሉሎ ነበረት እዚ ቃል እግዚኣብሔር ኣምላኽ እዩ ቃል እግዚኣብሔር ኣምላኽ ዝተመስገነ